ये जनाब कारी सैयद सईदुल्लाह सईद अल बुखारी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आल इब्राहीम व आल इमरान अलल आलमीन। إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم। إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. اللهم بارك فيه. لا قوة إلا بالله.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. ما شاء الله. سبحان الله. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. ما شاء الله. وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. ما شاء الله. ما شاء الله. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا
قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ما شاء الله. اللهم بارك فيه. ما شاء الله. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. ما شاء الله ما شاء الله. إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. إنك سميع الدعاء. ما شاء الله. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا
من الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا. من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. صدق الله العظيم.